هي هي الحرية، ما هيك؟ انك تكون امتى ما بدك بمحل ما بدك. تماما هيك. بتعرف امبارحة مريت بفترة كتير صعبة، بس لا تسأل شي، يعني شغلة هيك تافهة ما بتليق فيني وما بتناسبني. أنا قدري الظاهر إنه هو قد ما حاولت وحاولت ما رح أقدر أكون حرة. كل واحد بيقدر يختار الحرية فعلا سيما. وأنا ما فيني أختار كمان.